فرحة حلوة والانتصار دايماً بيرفع الراس ويخلينا فخورين ومين يعمل كده غير منتخب كرة اليد من سنين واسنين معاه دايماً فرحانين معاه دايماً في إنجازات معاه دايماً في بطلات منتخب مبهر مدهش كل ما تقول إن فيه جيل في منتخب اليد خلاص بيعتزل والجيل الزهبي خلاص راح تلاقي جيل زهبي بعدي تلاقي جيل زهبي بعدي تلاقي جيل زهبي بعدي أسماء عظيمة في منتخب مصر الكرة اليد أسماء عظيمة يحيى الدرع ويحيى خالد وإحمد الأحمر وكل النجوم اللي موجودين في منتخب مصر لكرة اليد طبعاً وكريم هندوي الحارس العظيم الرائع أسماء أسماء كتيرة أسماء كتيرة يعني ما تضعش تنسى ولا واحد فيهم كلهم أسماء مميزة ومبهرة وكلهم نجوم شباك كلهم نجوم ما يختلفوش أبداً عن نجوم كرة القدم كل الناس بتحبهم وكل الناس بتعشعهم وكل الناس عارفة أنهم أساطير واحد واحد ما تعرفش تقول أن المنتخب ده منتخب النجم الأوحد ما ينفعش تقول أن المنتخب ده يا دوبك 3-4 لعبين بس اللي فيه كله كله واللي برا المنتخب كمان لعبة عظيمة كلهم أسماء كبيرة وكلهم أسماء عظيمة ومدهشة عارف الجمال فيه؟ الجمال أن احنا النهاردة نتحدث بحماس شديد عن منتخب كرة اليد غصب عننا هتقول يعني غصب عننا؟ هقولك يعني غصب عننا هقولك أنه الطبيعي أن احنا كلنا بنميل لكرة القدم اللعبة الشعبية كلبنا وأحادثنا والإعلام والجماهير والناس كلها تتكلم على كرة القدم لكن هم عشان أبطال عشان عملوا مجهود مضاعف عشان عملوا مجهود مضاعف خلونا نحبهم ونحترمهم ونشجعهم زي لعبة كرة بالزبط ما هي كده الحياة بما أنك أنت مش اللعبة الشعبية الأولى فأنت محتاج تعمل مجهود زيادة عشان تاخد عين الناس وحب الناس وتعاطف الناس وتشجيع الناس ده اللي عملوا بالزبط منتخب مصر الكرة اليادة مش النهاردة مش النهاردة عشان كسب منتخب الرأس الأخدر في نهاية كأس الأولى الأفريقية قلت لكم من برأة إحنا كده كده كذبانين مش غرور ولا عظمة ولا الكلام ده كله بس فرق إمكانيات كبيرة فرق مهارات كبيرة فرق لعبين يعني كلهم ما شاء الله حاجة فوق العظمة الفرق واضح يعني على كل منتخبات الكارة الأفريقية إحنا منتخب بصبغة عالمية بصبغة إيه؟ إحنا منتخب عالمي إحنا منتخب عالمي إحنا آه نتكلم لما نلعب ألمانيا نلعب أسبانيا نلعب روسيا نلعب السويد نقول بقى المنافسة عاملة إزاي؟ مع كامل اللي احترام لكل المنتخبات؟ لأ حاجة مدهشة وحاجة مبهرة والجميل إن الفرحة مع منتخب كرة اليد فرحة متواصلة دائما دائما يعني هما بيهدوش بطولات وإنجازات على طول الخطة